وجر. منا وجر هو البرنامج اللي رفع مستوى يوم الاثنين. من وين عم ينزل الوحي؟ وضيف الحلقة النجم نصيف زيتون. شو ناطرين من بيير رباط من بعد منا وجر؟ هذا احلى شيء موجود بالسوق حياتي. مغيرين هيك شوي بال structure تبع البرنامج. منا وجر مع بيير رباط الاول، كل ما بيحط ايده على شغله بتنجح. الليلة 9:45 المساء مباشرة على ال MTV.